صباح النور، صباح الفل والياسمين. اشنا حواليكم؟ ان شاء الله تكونوا في خير وفي نعمه. اول ما نبداو الفيديو نتاعنا نصليو على الهادي المصطفى، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. حبيباتي، في الليل انا توكا نصور في الصباح، اما في الليل جت بحذايا امي وجت بحذايا اختي، ما شاء الله سهرنا سهريه ما نحكيلكمش، تعدت للصباح. هكا هما ساعتها مازالوا راقدين باتوا بحذايا، وانا قمت كالمرأة الفالحة. هاكا باش نعمل شويه ملاويه، خاطر اختي تحب تموت على الملاويه، باش نحضر لها شويه ملاويه. عجنت، خديت شويه سميد على شويه ملح على شويه ماء، وعجنتها بالسمح بالباهي بالباهي، وهكا نشكل فيها باش نعمل كويرات صغيرات، ومن بعد نحل ونحط فيك الغناي اللي من غادي. فما شكون يقول غناي، فما شكون يقول طاجين، فما شكون يقول آم، مقلة ولا شنية، إلا كل واحد شنو يسمي اللي الاسم اللي تحبوا عليه سميوه. هكا نحل بشويه بشويه ونحط زيت ونحط هكا نمسحها من فوق بشويه زيت. انا يديا توجع، هي نورمالمون باش كالقاعده هي الملاوي، اما انا يديا توجع ما نجمش ننزل هكا كليكا، يعني شويه بشويه وكا. وحطيت شويه زيت من فوق ونطويها هكا على 4 ونحط في ونخليها ترتاح شويه، ونحط في الغنايه اللي من غادي يعني يسخن بطبيعته فوق الغاز. وهكا هو حبيباتي، قلت لكم امي واختي بايتين بحذايا. فاق راجلي زاد فميكا، عاد قال لي هو ما يحبش الملاويه برشا راجلي، ولا في الاخر كلاها. هو ما يحبهاش اما كلاها. هكا عاد قال لي ما حد امك هنا، انا عندي حاجه ما نعرفش نطيبها بالباهي، ما نكذبش عليكم. العصيده البيضه من الله غالب ما نعرفش نطيبها، وامي عندها عصيده ما شاء الله ما احلاها. عاد قال لي قول لهم خل طيب لنا شويه عصيده، خلينا نغتنموا الفرصه. مالا تجينا ما نغتنموش الفرصه وما نستغلوش امي تريفي، لازم نستغلوها شويه. هكا هاو نرجع شويه عاد الفيديو. هكا طيبت كعبات الملاوي محلاهم ما شبهم من ودكم ولا نشهيكم. هكا هاو طيبتهم وحضرتهم، عاد مشيت فيقتهم، قلت لها مهدي قال لك راجلي اسمه مهدي، قلت لك قلت لها راهو مهدي قال لك قم طيب لي شويه عصيده. هكا مسكنا قامت تعصد وتحط. هكا هاي باش نجيب الصحين باش نحط فيها الزيت، خاطر قالت لي حط الزيت في الوحده في الصحفه، خليني باش طابت العصيده. هاني حطيت لها شويه غاديك باش تحط العصيده. اي هاكا زينتها بشويه دقله وبشويه سكر. وهكا هاو لا اله الا الله محمد رسول الله، ريتو ما شبها وما احلاها. كعبة الملاوي الله وحد الله وحد. هكا والله وليداتي شافوا فيها وخرجوا لمحالة. وقعدنا انا وامي واختي فطرنا في الكوجينه كليكا، ومن بعد اللي قمنا قضينا الدار. مش نوريكم عاد اليوم باش نعملوا فطور في الربعي. عندي هاكا غاديكا نفطروا. ايوه، شويه زيت على شويه زبده وشاميه، ما كليناهاش زبده والشاميه، خذينا الزيت والملاويه وكيسان القهوه. وكا هو تعدى والله صبيح محلاه. قلت لكم اليوم باش نفطروا في الربعي. عندي ديار اولادي مش نمشي لدار منهم، هي مش كامله مهزوزه الحيوط، ما فيها الحشيش زعما وفيها الخضار، زعما نحنا في الطبيعه، على الاقل نشوفوا شويه طبيعه. هكا هو فما حواد ديما يجينا نحنا كل نهار سبت يجينا هكا يدور بالكرهبه نتاعو يبيع في الحوت. مشى راجلي خذينا شويه حوت، كبك حنانه وشعلنا الكانون لا يوريكم ما شاء الله شيخات تعدى نهير ما نحكي لكمش. عملنا حوت مشوي، عملنا سليطه مشويه. امي شعلت لها الكانون، ولو اني ماهيش من عشاق الكانون ومش من عشاق هكا الحاجات هذيك الكليكه. هكا امي تحب قهوه، اما هكاك ركشت لنا اليوم باش نعملوا كل شيء عروبي على اصوله. هاكا الاختي تشوي فك كعبة الحوت وقرنوا الفلفل مش نشويوهم. تعدى نهير ما نحكي لكمش، ما شاء الله تفرهدنا شفنا. وهذه كان في دار ولدي راهي ماهيش كامله هكاكا، وعلمهم على كتريف الخضار اللي نابت منه ومنه هذاك هو. وكلقتيت صاني تدور منه ومنه. ولا عندك الشوايه نشوي عليها في الوحده. واتي هاني جبنا هذاك عملنا اختراع زعما زوز يجورات وحطينا فوق منه هذاك راجل ترى كيفاش عملوا. وهكا زعما باش نعليو شويه. هكا هو حبيباتي. هكا امي تقولي ما تصورنيش خريق المحارمتي، يا قلت لها مش نحضروا في عرس. هكا هذوك كعبات الحوت هكا كملت شويتهم خيتي، ربي يفضلها ويقوي سعيدها. بنتي زاده وولدي جاو من القرايه. هكا وامي عاده صلي على النبي، وبنتي تموت على امي. كنت تلقى ترقد عندها وما عادش تروح لي جمله، لقات تخش عليها ندري شكون القاد في الدار مساكن بنيتي. ربي ينجحهم يعديوا في الدفارات، ربي يحلها في وجوههم. وكا هو حبيباتي. هاكا غادي كجيت باش
نمد لأمي، أمي قالت لي مدي خليني أنا نقشر الفلفل ونحطه في هاك الرحايق، قلت لها خسارة ما جبناش المهراس ولا تولي كل شيء على أصوله، أما قالت لي اختاني ما حبيتش. مشيت جبت لها الرحايش شنو نعمل لها؟ قلت لها نحمد ربي اللي هي شعلت لنا الكينون، ونحمد ربي ما تحبش امك الفازات هذيك، تحب هكا قهوه على الطاوله وهكا هو هكا الشاي هذاك الكل ما تحبوش، اما ما يسالش احنا اليوم حابين هكاك. محلاه الطقس هو اليوم يشرف ما شاء الله ما شاء الله. أم، هكا شمس على شويه بتلكعة برود على شويه محلاها محلاها. تعدى نهار محلاه. تعيينا من الحيوت وعينا من الحصر وعينا من الدنيا كليكا هكا هو. والدار متاع ولدي هذيك بجنب داري من غادي، هاني كنت خزولها مقابله من غادي هذاك الحي وكا هاني الفالحه امي ما شاء الله عليها هاكا رحاتها فك الرحايا وهاكا بتملح فيهم تحب برشا ملح، وانا نعيط ميمتي قلت لها راني الدوير نشرب فيه من غير ملح راهو هكا هو. قالت لي شنو نعمل لك هكا هو، شنو نعمل لها بجرب هكا هوني خلطتها وتحطها في الصحينات، عبتك الصحينات. نحنا والله بدينا هكاكا باش نفطر يقول لك الواحد حصان وجراي ما شاء الله، وعمتي مصلي عني بي عندها قداش ما زارتنيش مساكنه جاتني والله العظيم، زدت كملت فرحتي وقعدنا عدينا ما نحكي لكمش. قايله والعشيه والله اعلم شنو هي. تهبل محلاها هكا هو ومحلاه. وهذوك اقتصاد هاكا فميكا عندي ما شاء الله شموا ريحة الحوت عاد ما نحكي لكمش، هاكا يدوروا فميكا مزهين علينا دي هاكا عمتي جات مرحبا بها وهكا هو. نحب هذيك بالرسم من أعز عماتي، موت عليها ربي يفضلها ويحننها علينا ونحنوا عليها محلاها هكا هو. محلاها لمة الفاميليا، محلاها لمة الأحباب. وحدهم قالك الدنيا من غير الجنة من غير ناس ما تنداس، خلي عاد العبد تبدأ ما عندوش فاميليا، تبدأ ما عندوش سند وما عندوش والي. اسمح هكا غاديك عاد حضر عاد الفطور حتى هنا مش ناخدو نفطروا وهكا. ولادي فطروا في خرجوا خاطر عندهم دفورات مشاو يحضروا فيها، ونحن عاد ركشنا غاديك ونفطروا. عدينا وقيت محلاه الجو ضحك وتفرهيد. وامي كاو عاد قلت لكم امي تحب القهوه، قالت لك قوم طيب لي قهوه، عملت لك التاي قوم اعملي قهوه نتاعي. قمت طيبت لها القهوه نتاعها وكاو هي وعمتي وشربوا قهوتهم. كان وصلتوا للفيديو هنا ما تنسونيش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس اللي مازال ما اشتركش باش يوصل كل جديد، وكومنتير سمح كيفكم انتوما. وما تنسونيش في الجامات هي اللي مش طالعه لي هكا الفيديوهات نتاعي شويه. نبوسكم الناس الكل بوسه مرصوصه، والى اللقاء وان شاء الله في الفيديو القادم. الى اللقاء.